السلام عليكم ومرحبا بكم في حصة جديدة. موضوعنا اليوم موضوع فقر الدم أو ما يسمى بالأنيمي. هو موضوع مهم لأنه مشكل صحة عمومية. آخر الأرقام اللي هدرت عليها منظمة الصحة العالمية الOMS تقول باللي عدد المصابين بفقر الدم في العالم 2 مليار، وأنه 50% من هذه الحالات السبب تاعها هو نقص في الحديد اللي هي مادة مهمة في الدم. قبل ما نبدأ في موضوعنا، ايش هي الانيمي اون فيت؟ ما هو مشكل الانيمي؟ الانيمي هو نقص في مادة اسمها الهيموغلوبين اللي موجودة في كريات الدم الحمراء في الدم. هذه الهيموغلوبين هي بروتين اللي غني كثير بالحديد، واللي الخدمة تاعه هي نقل لو ترونسبور، نقل الاكسجين في للجميع الاعضاء تاع الجسم تاعنا. الحاجة المهمة اللي نعرفوها أنه في الدم العادي كان الكثير من كريات الدم الحمراء. هناك الملايين في المتر المكعب الواحد، الملايين من هذه الخلايا. وهذه الخلايا هذو لي جلوبول روج في وسطهم كاين الهيموغلوبين بنوعية وبكمية عادية. عند الطفل اللي عنده الانيمي عدد كريات الدم الحمراء يكون قليل، وبالتالي فإن الهيموغلوبين حتى هو يكون قليل، ولكن الهيموغلوبين ينجم يكون نورمال، ولكن لا كاليتي تاعه هو يكون انورمال. النوعيه تاع الهيموغلوبين هي اللي فيها مشكل، وبالتالي فان نقص الهيموغلوبين يولد نقص تاع الاكسجين اللي ما غاديش يوصل بصفه كافيه للاعضاء تاعنا، للعضلات تاعنا اللي يخدموا به. وبالتالي لو فونكسيونمون، الخدمه تاع الجسم تاعنا غادي تنقص. هذه الانيمي غادي تولد لنا، غادي نولوا نعيو بالخف، السيستم ايمونيتير تاعنا، الجهاز المناعي تاعنا ينقص، ميم الخدمه تاع لو سيرفو تاعنا غادي تكون رالونتي وتكون قليله. كيفاش نخمو باللي بالك واحد من ولادنا عنده الانيمي؟ وقتاش اللي قلنا نخمو في هذا المشكل؟ إلا لاحظتوا بيان سور الحاجه الاولى اللي غادي تبان تقولي باللي عنده لو تان تاعي يكون ابيض، يلي بال، على خاطرش الهيموغلوبين هي اللي تلون الوجه تاعنا، لا كولور روج، هذيك لا كولور الحمراء تاعنا السبب تاعها هي الهيموغلوبين الموجود في الدم لا نقص، دونك لا كولور غادي تتبدل. اذا حسيتوا باللي الولد تاعكم ولا يتقلق بالخف ولا يعيا بالخف، لو موان غيفور غير يجري ولا يدير ان اكزرسيس ولا يعيا بالخف، يبدا يسوفلي، ما يقدرش يريسبيري اكسيتيرا، وهذا السبب تاعه انه نقص في الاكسجين، الهيموغلوبين ما يوصلش الاكسجين للعضلات تاعه، دونك يعيا بالخف. الا لاحظتوا باللي عندما ماشي ياكل مليح، لو مونك تاع لا بيتي، اللي لاحظتوا ايضا باللي ما راش يكبر بصفه عاديه. شفتوا باللي هذا الطفل يدير بزاف لي زانفيكسيون، خاطر لونجين، خاطر وذنه اكسيتيرا، كل شهر انفيكسيون، بالك هذا السبب تاعها هو الانيمي. اعراض اخرى كما قلنا، الانيمي تنجم توشي دونك الديفلوبمون، النمو الذهني تاع لونفون، ودونك بالتالي الاعراض تاعها تنجموا نلاحظوها في المدرسه. لونفون ما يوليش يكونسونطري مليح، الاستاذ غادي يهضر لكم باللي لا دي بروبليم داتونسيون، لا كاباسيتي تاعه نقصت، اي بيان سور لو روندمون سكولير تاعه غادي ينقص حتى هو، دونك الخدمه تاعه في ليكول غادي ما تقدرش تكون مليحه، وتنجم تكون السبب تاعها هو الانيمي. الو، هذه الانيمي شنو هما الاسباب تاعها؟ اسكو كاين غير نوع واحد من الانيمي؟ دونك الجواب هو لا، كاين انواع كثيره من الانيمي، ولكن السبب الرئيسي واللي نشوفوه كثير عند الاطفال هو النقص في الحديد في الماكله تاعهم. نقص الحديد في الجسم تاعهم غادي يولد لنا الانيمي. كما قلت لكم، هذا الحديد هذا مهم جدا باش ينصنع الهيموغلوبين في الجسم تاعنا. الوغ وينتا نشوفوا هذه الانيمي؟ اللي نشوفوها كثير هي الاطفال اللي نجموا يتوشوا بصفه كثيره، هما الاطفال اللي السن تاعهم بين سنه و3 سنوات. نعرفوا باللي في الست شهور الاولى الطفل يكون داير ستوك تاعه من عند الام، اللي كان جنين في البطن تاع الام تاعه، كان يدي الدم والحديد من عند الام، دونك كان داير ستوك تاعه تاع الحديد اللي نجم يشد له في الست شهور الاولى، ما يكونش كاين مشكل. ولكن اذا كان بعد 6 شهور لاليمونطاسيون تاع الماكله تاعها ما يتوفرش فيها ماده الحديد، دونك لانيمي تنجم تتولد. الاطفال اللي يرضعوا غير لو سان تاع الام تاعهم، الرضاعه الطبيعيه، ولا يدوا لو بيبرون ولا يدوا الحليب تاع المعزه كما نقولوا،
دونك هادو عندهم ريسك كبير باش يديفلوبو دونك لانيمي بعد السن تاع 6 اشهر لما دخلنا لهمش لا ديفيرسيفيكاسيون اليمونتير، دونك لما بديناش نوكلوهم بعد السن تاع 6 اشهر. ذكر بان الام توفر كميه كافيه من الحديد للطفل تاعها اللي تشد له كما قلنا مده 6 اشهر، ولكن بعد 6 اشهر لازم نبدو لا ديفيرسيفيكاسيون اليمونتير، هذا شيء مهم. دونك كما قلنا ماده الحديد مهمه باش ما تولدش لانيمي، مي نجم يكون عندنا نقص تاع صوالح اخرين اللي ينجموا يولدوا لانيمي كما لي فيتامين، كما الفيتامين بي 9 لاسيد فوليك، كما الفيتامين بي 12، كما لا فيتامين او، اللي كلهم يجوا في الماكله تاعنا ولا نقصوا، دونك ينجموا يولدوا لنا لانيمي. دونك الجسم تاعنا يتطلب كاع هذو لي نوتريمون باش يصنع ليموغلوبين. كاين اسباب اخرى اللي تنجم تعطينا لانيمي كما لي انفيكسيون، كما بعض الامراض المزمنه كما العجز الكلوي باغ اكزومبل، ولا من يكون عندنا مرض تاع لا تيرويد تنجم تعطينا بيان سور لانيمي. كاين بعض الامراض الوراثيه باغ اكزومبل كما لا دريبانوسيتوز. كاين من يكون عندنا امراض في التوب ديجستيف، وين يكون كاين انسانيمون صغير في التوب ديجستيف سورتو عند الاطفال اللي عندهم الحساسيه من البروتين دو ليت فاش. بعض الادويه ايضا تنجم تولد لنا لانيمي، والسبب الخطير ايضا واللي ما يليقش ننسوه واللي دائما نتفطنوا له هو لو كونسير، لا قدر الله. الو كاين بعض الاطفال اللي قلنا انتباه واللي قلهم عنايه خاصه، وهما اللي يكون عندهم ريسك اكثر باش يديروا هذه لانيمي. شكون هما هاد الاطفال؟ هما الاطفال اللي يزيدوا افيك ان بوا صغير اقل من 3 كيلو، سورتو سوا ان بريماتوري ولا كان عندها نقص تاع النمو من كان جنين، دونك اللي يزيدوا بوا ناقص اللي قالهم بيان سور عنايه مركزه وينجموا يديروا لانيمي. كما قلنا لي بريماتوري اللي يزيدوا قبل الوقت، ايضا الاطفال اللي يكون النيفو سوسيو ايكونوميك تاعهم باز زايدين في لا بوفرتي، لي زونفون اللي عندهم اللي يرضعوا الرضاعه الطبيعيه ولكن فاتوا مده 6 اشهر ومازال ما دخلنا لهمش الماكله، لي بيبي اللي يدوا غير البيبون دون فاسون برولونجي. Bien sûr, كاين فاني d'autres bébés اللي بدينا نوكلوهم مي با اسي فاريي، لا ديفيرسيفيكاسيون تاعهم ما راهيش نيشان. بلا ما ننسو ايضا لي جيمو نجمو فاني كي يديروا لانيمي، ولا لي زونفون اللي يكونوا اوبيز وعندهم دي موفيز ابيتود اليمونتير ما ياكلوش بصفه بيان سور متوازنه، ينجموا يديروا لنا لانيمي. شيء يقدر يدير الطبيب كي ندو له لونفون تاعنا ونشكوا بلي عنده لانيمي. الحاجه الاولى اللي غادي يديرها انه غادي يطلب فحص صغير، غادي يدير ان بريليفمون سانغان باش نعايروا هذا الدم، باش نشوفوا كي راهم دايرين كريات الدم الحمراء اسكو راهم ناقصين في الجسم ولا لا، باش نشوفوا اسكو الهيموغلوبين راه ناقص، اسكو النوعيه تاعها راهي نورمال او با، وتنجم هذا البريليفمون سانغان ايضا يحوس لنا على السبب تاع لانيمي. الطبيب طبعا غادي يفحص الطفل، غادي يسقسيكم بعض الاسئله اللي تساعده باش يشخص المرض، كيفاش راه الحاله تاع الطفل، اسكو كاين هذا النوع من الامراض في لا فامي، كاع هذه اسئله مهمه بالنسبه للطبيب. الو اذا شخصنا مثلا باللي عنده لانيمي، اسكو كاين ان تريتمون، اسكو كاين دواء لهذا المشكل؟ طبعا، وهذا الدواء ديبون على حساب الحاله تاعنا، اسكو لانيمي لي غراف او با. هادو من بين الادويه اللي غادي يبروبوزيهم الطبيب هي انه نزيدوه الحديد كاين بيان سور اون سيرو اون غوت، نجمو نزيدوه للطفل باش دونك نصحوا من المشكله الغذائيه تاع الطفل. ميم الفيتامينات الاخرين كما البي 9 لو بي 12 كاين الدواء تاعهم واللي نجمو نزيدوه سوا اون سيرو سوا اون انجيكتابل باغ اكزومبل. الماكله تاع الطفل فاني كنا اللي قلنا اون فا فير اتونسيون، اللي قلنا نزيدو في الحديد ميم في لو لي، كاين لو لي لي بلو ريش اون فير كو لي الاخرين. بيان سور اللي قلنا نبدلوا في لو ريجيم اليمونتير تاع لونفون، اللي قلنا نقصوا من كميه تاع الحليب ونزيدوا في كميه تاع الحديد. لاليمونطاسيون اللي قلها تكون بلو ريش بالحديد، لاليمونطاسيون اللي يكون فيها سورتو الخضره بيان سور لا فيوند سي بوسيبل. بيان سور ماشي شرط غير لي فيوند، كاين سوليسيون الاخرين بيان سور في الماكله تاعنا، كاين باغ اكزومبل لي زارتيشو، لي زيبينار، البيض، كاع هادو يكونوا غنيين بالحديد ونجمو نبروبوزوهم لونفون. حاجه اخرى
عند الاطفال القهوه ولاتاي. القهوه ولاتاي نورمالمون ما نبروبوزاش لي زونفون، مي كاين لي زونفون اللي يشربوها جوست مور الماكله، اللي نحذروا منها الاباء باسكو غادي تمنع لابسوربسيون الامتصاص تاع الحديد في الانتستا بصفه كبيره ب 65%. دونك يفو فير اتونسيون لهذا الشيء. في حالات اخرى من تكون لانيمي تكون غراف، اللي سوليسيون واحده اخرى هذا الشيء ما يكفيش، دونك نزيدوه الدم سكون ابل لا ترانسفيزيون سانغين. هذا الدم يكون وسيله باش نقاوموا هذه الانيمي. هذا الشيء خاصة في بعض الأمراض مثل باغ اكزومبل لا بيتا تالاسيمي ولا بعض الأمراض الوراثية، واللي قلنا نديروا لهم ميم ان بروغرام تاع لي ترانسفيزيون باش نقاوموا هذا المرض. ولكن هذه لا ترانسفيزيون تنجم تزيدنا في الحديد بكميه كبيره، وهذا الحديد ينجم يولي توكسيك، دونك يهلك الجسم. دونك لازم نعطوا دي ميديكامون ولا ادويه اللي تنقص لنا من الحديد في الجسم او ميم طون مع هذول لي ترانسفيزيون. طبعا الطبيب ينجم يكتب ادويه واحد اخرين باش يقاوم السبب تاع الانيمي. اذا كانت الانفكسيون باغ اكزومبل ينجم يعطي ادويه باش يحرض على الصناعه تاع كريات الدم الحمراء في الجسم. في بعض الحالات ايضا لازم نقلعوا لاغات، سكون ابل لابلاسيون دو لاغات، طيحال نقلعوه باسكو هذا في بعض الامراض الوراثيه هذه لاغات تولي تصنع لنا كميه كبيره من الكريات الدم الحمراء. هل الوقايه ممكنه؟ طبعا الوقايه ممكنه باش نقاوموا هذه الانيمي. قلنا السبب تاعها الكبير هو النقص في الحديد، اللي الحديد يكون متوفر بكميه كافيه عند الطفل. بعد الولاده الحليب تاع الام كافي باش يجيب لنا الحديد للطفل. ميم لي بريباراسيون ستادير لا كان يدي لو بيبرون، كاين حليب اللي مغذي بالحديد اللي يستحقه الطفل. بعد السن تاع 6 أشهر لازم ندخلوا الماكله، لازم لا ديفيرسيفيكاسيون اليمونتير باسكو هي اللي غادي تجيب لنا الحديد اللازم باش باغ اكزومبل في البرتقال، في الطماطم، بيان سور في لو بوافر. كاع هادو يعاونوا لي زورغان. الفيتامين سي مهمه باش في الامتصاص تاع الحديد في الانتستان. في الاخير لا حسيتوا باللي الطفل تاعكم باللي راه عيان توجور فاتيغي، باللي راه بال، اللون تاعه ماش عاجبكم، باللي عنده مشاكل في المدرسه في لاتونسيون اكسيتيرا، اللي خليكم تكونسلتوا الطبيب، بالك عنده مشكل تاع الانيمي. الاليمونطاسيون تاعها تكون غيش، اللي يكون فيها الحديد كما قلنا، لازم ندخلوا الماكله بعد 6 اشهر، ما لقناش نطردوا بلوس كو سا. بيان سور الاليمونطاسيون ماشي غير تكون غيش، اللي تكون ايكيليبري، وغادي نهضروا عليها ان شاء الله في موضوع اخر عن لا نوتريسيون تاع لونفون. الى هنا ناتي الى نهايه حصتنا اليوم. نشكركم على حسن المتابعه، ونتلاقوا في حصه اخرى ان شاء الله. مع السلامه.